السلام عليكم سيدنا. أريد أسأل سؤال. البلبل حلال حرام واحد يخليه بالقفص بالبيت لو لازم يطلق الحرية إله؟ عاجبني أربي بلبل بالبيت، يعني حلال لو حرام؟ شوية صاير عندي شك بهيج شي موضوع، أقول خاف حرام علي وأضمه. واضح. نعم سمعت السيد. إن شاء الله ما في إشكال. تربية البلابل، تربية الطيور الزينة، الطيور على حالة اللطيفة الأليفة، لا إشكال في ذاك إذا الإنسان يواصلها بالماء والطعام والراحة، مو يخلي تحت الشمس هذا الحيوان يتأذى، يودي مكان بارد، أكله شربه، لا إشكال في ذلك وما في محذور شرعي. حتى وإن وضعت فيها أقفاص أو بل حتى لو في أقفاص، بل ما في مشكلة. سؤال